السلام عليكم خوتي، صباح الخير عليكم. كيف صبحتوا؟ مزيانين؟ اليوم ان شاء الله يا ربي غنمشيو للبحر، وبغيت نشارك معكم ان شاء الله يا ربي غنفطروا في البحر، وغنشارك معكم شنو غنديو. المهم اخوتي هنايا دي جوج الترموس ديال اتاي، نتوما كتعرفوني انا كنحماق على اتاي. وهنايا ديت القهوه في الترمو، وهنايا ديت الحليب، وديت كولاكاو من العواول، وهنايا ديت الرغايف د الزرع، وهنايا ديت واحد الكيكه عدلتها الاخت ديالي البارح بالليل. ها هي كتجي صراحه غزاله بلا بيضات بلا والو. دابا ان شاء الله يربي نشاركها معكم ولا بشكيري. وهنايا ديت هاد الكيسان هادو لويتهم بالسلوفات، وما كتعرفوا عندك يتهرسوا ولا شي حاجه. المهم اخوتي هذا هو الفطور اللي غنفطروا به. ملي نكونوا ان شاء الله يا ربي ماشيين في الطريق غنجيبوا كمير، وحيت كيقول المهم كمير. المهم اخوتي هذا هو الفطور اللي غنفطروا ان شاء الله يا ربي في البحر. وما كاينش دابا من ساعه، دابا راه 9:30، يعني السيد عاملينه 11 ان شاء الله يا ربي غيكون معنا. المهم اخوتي انا وجدت على بكري وغنشارك معكم حتى الغدا. المهم اخوتي هذا هو الغدا اللي غنديو ان شاء الله معنا البحر. ما ديتش شي حاجه ثقيله ولا هذه، درت شي حاجه خفيفه. المهم هنايا واحد 4 ديال الطرطيات حسن ما نشوفو الماكله الزنقه. وهنايا عملت شلاضه الروز كتجي صراحه لذيذه، سبق لي كنت ديتها. وهنايا ديت جدر ديال المناض عملتو في الثلج تلجو. المهم اخوتي هذا هو الغدا ديالنا. ملي نكونوا ان شاء الله ماشيين غنشريو كمير وغنديهم حتى هما. المهم اخوتي هانتوما معايا، وغنشارك ان شاء الله يربي معكم حتى البحر بالمنطقه ديال طنجه. واحد الجوله رائعه. خليكم اخوتي معايا.
خوتي دابا صافي الغروب ديال الشمس، ودابا ان شاء الله يا ربي غنمشيو فحالنا. وبغيت نقول لكم بان هاد لابيسين هذا صراحه ثمن جد مناسب. الدخله 100 درهم و50 درهم في لابيس، بحق صراحه ما كاينش بحال بحر. كنتمنى هاد لا فيديو اليوم ينال الرضا ديالكم ويعجبكم. اللي دخل شاف فيديو ما يبخلش عليا بالاشتراك للقناه. ما خوتي هانتوما معايا. صافي خوتي، حنا جينا للدار، غسلت العود ديالي وعود الاخت ديالي وشاركت معكم ميريندا. نهضر معكم بالشماليه، ميريندا حنا كنقولوا هنا في الشمال ميريندا. المهم هنايا عملت الرغيفات، عملت هاد الشونصون هذا، وهاد الكرواسات هادو شريناهم هما الزنقه ملي كنا ماجين، وهذا الزيتون مشرمل. ايوا هذا راه واش كيري وميميلاطه. والرغيفات الصراحه عدلتهم في الصباح جاوني غزلان، الرغيفات ديال الطحين فينو. دابا ان شاء الله يا ربي نشاركهم معاكم، كيجيو صراحه مزيونين. وهادو كرواسات وهادو الجبن، واحد الدكيكه ديال اتاي الزيتون. حماق على الزيتون، انا الزيتون عندي مشهر شرمته لي الام ديالي عطاتو لنا مسكينه. ونخوي معكم واحد الدكه ديال اتاي ما شاء الله، واحد النسيمه رائعه رائعه رائعه. كنتمنى هاد لا فيديو اليوم ينال الرضا ديالكم. اللي دخل شاف فيديو يعمل لي اشتراك القناه، والناس اللي انضموا للقناه ديالي كنقول لهم شكرا، ما غادي تندموش بانكم انضميتوا للقناه ديالي. خليكم اخوتي على خير، وراه كنحماق عليكم.